بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معاكم لا روسيت تاع زلابيه البنان. الوغ شوفوا معايا لي زانغريديون. هنا عندي زوج مغارف كبار تاع مزهر، هنا عندي لا فاني، عندي فرينه 150 غرام تاع فرينه، وعندي الماء هنا عندي 250 مليلتر، وهنا السكر عندي 30 غرام، وعندي لا مارغارين عندي 50 غرام، وعندي المايزينا عندي 50 غرام، وبيان سور لا بانسي سال. الوغ هنا ديريكتومون نبدا نخدم في الكاسرونه. الوغ شوفوا واش نحط 250 مليلتر تاع الماء، نحط 30 غرام تاع السكر، ونزيد 50 غرام مارغرين، ونحط بانسي سال. فوالا دوك هنا الكاسرونه ديالي نحطها فوق النار. لازم لا مارغرين تاعي تذوب وميم طون لو سكر تاعي يذوب. لازم دير معايا الغليه اونتر طون. هنا الفرينه ديالي راهي مصيره 150 غرام تاع فرينه، وهنا لا فاني والمزهر اللي قلنا زوج مغارف كبار تاع مزهر. هنا كي ترفد الغليه نجيب الكاسرونه ديالي وتشوفوا معايا نحطوا كاع لي زانغريديون في الكاسرونه. الوغ دوك هنا الكاسرونه تاعي نحطها فوق النار، لازم دير معايا الغليه. فوالا شوفوا هنايا معايا الكاسرونه ديالي حطيتها فوق النار. هنا لازم الزبده تاعي تذوب والسكر يذوب، لازم ترفد معايا الغليه. الوغ شوفوا معايا هنا رفدت معايا الغليه. هنا تبعوا معايا واش راح نديرها. الوغ شوفوا هنايا نحط 150 غرام تاع فرينه، لازم تصيروها الفرينه تاعكم. نزيد 50 غرام مايزينا، ونحط لا فاني، ونحط زوج مغارف كبار تاع مزهره. هنا نخلطو، لازم لو ميلونج تاعنا يتخلط بيان. هنا لو ميلونج تاعكم لازم يكون الاستيك باش لاباط تاعكم تنجح. انا نستعمل لا ماريز. هكذا ونخلطو مليح. فوالا شوفوا هنايا تخلطت بيان لاباط تاعنا، لي زانغريديون تخلطوا بيان. شوفوا لاباط كيفاش تكون، هذه هي لا تيكستور باش تنجح لكم هاد الزلابيه تاع البنانه. فوالا دوك هنا ندير لاباط تاعي نديرها في لابوش ادوي. حنستعمل هاد لادوي، جيسبيغ يتبان لكم. دوك نديرها في لابوش ادوي، وميم طون راني دايره الزيت فوق النار. النار تكون متوسطه، ونخلي الزيت تاعي يسخن بعقلو لو طون نفاصونيو الزلابيه تاعنا. هنا نحكم باطي كويسون. انا نعاون لاباط تاعي باش تحبط. فوالا شوفوا كيفاش نديرو، شوفوا لا فورم اللي حنديرها. شوفوا ولا ما تقطعوا لكمش تقدروا تحكموا الموس وميم طون تقطعوها. انا كيما راهي هكذا، شوفوا نديروهم هكذا. الوغ شوفوا معايا ونحكم الموس ونقطع وندير لا فورم ديالي نديرها هكذا. تحبوا ديروهم هكذا هكذا سامبل، تخلوهم هكذا كيما تحبوا. هنا تقدروا ديروا دو موديل. الوغ دوك انا نكملهم كاع هكذا نفاصونيهم، وميم طون الزيت تاعي راهو يسخن. ومن بعد شوفوهم معايا كي نقليوهم، كي تقلاو لازم نخليهم بيان يتحمروا، ومن بعد نديروهم ديريكتومون في العسل. العسل لازم ما تكونش سخونه، لازم تكون تياد ولا بارده.
هنا الزيت تاعي راه فوق النار كما قلت لكم، خليته على النار تكون متوسطه، ما لازمش تكون قويه، وخليه يسخن بعقلو. هنا في الكاسرونه الثانيه حطيت فيها العسل تاعي ما راهيش سخونه، راهي تياد شويه تياد، دو بريفيرونس لازم تكون بارده ما لازمش تكون سخونه. هنا نشوف الزيت تاعي ولا سخن، نرفد الحبه ونسيي. بسم الله. هنا بدا يسخن الزيت تاعي، الوغ نبدا نحط في لاباط تاعي، لازم تخلوهم يتحمروا بيان. هنا ما تخلقوش عليهم، خلوهم بيان يتحمروا. خلوهم بيان يتحمروا، ومن بعد نرفدوهم ديريكتومون نحطوهم في العسيله. فوالا هنا كي تشوفوهم بيان تحمروا نرفدهم، نقطرهم من الزيت ديريكتومون نحطوهم في العسيله اللي قلت لكم تكون بارده، ما لازمش تكون سخونه. فوالا شوفوا هنا حطيتهم في العسيله. هنا نزيدو نطيبو، نحطو لاباط تاعنا. شوفوا هنايا تخلوهم بيان يتحمروا، نقطرهم من الزيت ونحطهم ديريكتومون في العسله. شوفوا معايا فوالا، ونخليهم يتشربوا في العسله. نزيدو نكملوا لاباط تاعنا. دوك هكذا نكمل كاع لاباط ديالي. دوك هكذا نخلي الزرابيه تاعي طيب لي مليح، نخليها بيان تتحمر، من بعد نرفدها ديريكتومون نقطرها من الزيت نحطها في العسيله، وان شاء الله تشوفوها معايا في طبق التقديم. وان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. اي كوم توجور نقول لكم، ولا تحبوا جديد ديروا جيم، يجيكم جديد. على بروشان.